ظهرت برقيات دبلوماسية أمريكية نشرها موقع ويكيليكس خلافا في وجهات النظر بين واشنطن والقاهرة بشأن تطوير مهمة الجيش المصري ودوره. وكشفت البرقيات التي نقلتها مجلة نيوزويك الأمريكية ويعود تاريخها إلى 2008 و2010 أن واشنطن ترغب في توسيع نطاق مهمة الجيش المصري في حين تتمسك القاهرة بمهمته التقليدية في حماية البلاد. وجاء في برقية تعود إلى سبتمبر 2008 أن الولايات المتحدة سعت إلى إقناع الجيش المصري بتوسيع مهمته بطريقة تواكب التهديدات الأمنية الإقليمية الجديدة مثل القرصنة والأمن على الحدود ومكافحة الإرهاب. وأضاف النص أن القيادة المصرية القديمة قاومت جهودنا وهي راضية عن المضي فيما تقوم به منذ سنوات، التدرب على نزاع تتواجه فيه قوتان بمزيد من القوات البرية والمدرعات تحسبا لنزاع محتمل مع إسرائيل في المستقبل. وتقول الولايات المتحدة إن المسؤول عن ذلك هو وزير الدفاع محمد حسين طنطاوي الذي تصفه بأنه العقبة الأساسية أمام تحويل مهمة الجيش المصري. وجاء في برقية أخرى ترجع إلى 9 فبراير 2010 أن الولايات المتحدة قالت لمسؤولين عسكريين مصريين إن الجيش الحديث بحاجة إلى أن تتم إعادة تركيزه لمجابهة تهديدات متباينة مثل الإرهاب وتهريب الأسلحة إلى قطاع غزة والقرصنة ودعم السياسة الأمريكية تجاه إيران. ونقلت البرقية عن اللواء محمد العصار مساعد وزير الدفاع المصري قوله إن سياسة الدفاع المصرية تعطي الأولوية للدفاع عن الأرض المصرية وقناة السويس والحفاظ على جيش تقليدي قوي لمواجهة الجيوش الأخرى في المنطقة. وأظهرت البرقية أيضا أن العصار قال إنه في حين تفضل مصر شراء أسلحتها وعتادها من الولايات المتحدة فإن الأمن القومي خط أحمر، مضيفا أن المصريين يمكنهم التحول إلى مكان آخر إذا اضطروا لذلك. إلا أن واشنطن ترى حسب البرقيات أن الجيش المصري ما زال يشكل قوة سياسية واقتصادية قوية تساعد على ضمان استقرار المنطقة. قلق شعبي يقابله. سلام الله عليكم. ما تزال صحف عالمية من فرنسا وبريطانيا والولايات المتحدة وغيرها تنشر الحمم التي وفرها لها الأسترالي جوليان أسانج مؤسس موقع ويكيليكس. بين مصر وإسرائيل يقول رئيس الموساد الجيش المصري يتدرب كما لو أن إسرائيل هي عدو مصر الوحيد. جعبة ويكيليكس لا تنضب على الرغم من آلاف الوثائق المسربة عن وزارة الخارجية الأمريكية، ومن بين ما تم الكشف عنه رسالة من وزارة الدفاع الإسرائيلية إلى وزارة الدفاع الأمريكية تحذر فيها الولايات المتحدة من خطر التعاون العسكري مع مصر والسعودية. رئيس القسم السياسي في وزارة الدفاع الإسرائيلية راسل وزارة الدفاع الأمريكية في يوليو 2009: مصر قد تصبح عدوا، جيشها يتدرب وكأن إسرائيل هي عدوها الوحيد، والسلام معها ليس مستقرا. نقل سلاح أمريكي حديث إلى بلدان كمصر والسعودية خطير، لأن الدول المعتدلة تتحول إلى عدو في المستقبل. مستشار الأمن القومي الإسرائيلي قال لنائب وزير الدفاع الأمريكي في يناير 2009: وزير الخارجية المصري أحمد أبو الغيط يمس بشدة بالعلاقات مع إسرائيل. وزارة الخارجية المصرية مشكلة تعيق العلاقات مع مصر. قلت للمصريين بصدق إن موقفهم من النووي الإسرائيلي يمس بالمساعي ضد إيران، وإن مصر ترفض إجراء اتصالات مع وزير الخارجية الإسرائيلي ليبرمان. تقرير سري أمريكي من تل أبيب بتاريخ 26 فبراير 2009: رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو قال للسيناتور الأمريكي بنجامين كاردين إن إسرائيل تقيم علاقات تجارية مهمة مع العراق لا يعرف بها الجمهور. نتنياهو قال إن التجارة مع العراق تتم من ميناء حيفا. المصري نعم. هذا ما جاء على لسان وزير الخارجية العربي هذا اليوم. وزير الخارجية نعم، هل يمكن أن يلقى صدى في إسرائيل التحذير الذي صدر عن وزير الخارجية؟ حتى الآن لم ترد هناك أي تعقيبات
نعم، لم ترد هناك أي تعقيبات خاصة على هذا التصريح بالذات، لكن هذا يضع علامات سؤال كبيرة، ولربما يضيق حيز العمل العسكري الإسرائيلي وحيز المناورة الإسرائيلية في قطاع غزة. رأينا أن حركة حماس والفلسطينيين رحبوا بهذا الموقف المغاير للمواقف السابقة المصرية التي كانت تصمت أو لربما تدعم إسرائيل في شن هذه العمليات ضد قطاع غزة. إسرائيل اليوم فقدت حليفا مهما بخلع مبارك، وبالتالي لا تعرف كيف تتوقع أن تكون سياسة الحكومة الانتقالية المصرية الحالية، لكن دون أدنى شك أن تصريح العربي وزير الخارجية المصري يضيق حيز العمل العسكري على إسرائيل، وبالتالي يكون الحيز العسكري محدودا جدا في المستويات التي ذكرتها، ولا يتوقع أن تكون هناك عمليات برية واسعة على غرار ما شاهدناه في الحرب على غزة في شتاء 2008-2009. إلياس كرام مراسل